السلام عليكم خاوتي خواتاتي. هاد ال message جيت نقولوا للجماعة اللي عندهم des comptes فيسبوك وما يحطوا فيهم والو، سما خاطيهم. كيما وحده كتبت في commentaire قالت كان مديرتو غير القراية، علاش يقفلوا لي؟ eh ben نقول لكم حاجة، شوفوا كاين ban international في الفيسبوك، كاينين بزاف متوشين بلدان وكاينين بلدان لا. كاينين جماعة ما ينجموش يدخلوا يديكونيكتو، ما ينجموش يعاودوا يوليو. كاين واش ثاني كاين يبعثوا لهم des messages قالوا لهم باللي راح يغلقوا لكم les comptes تاعكم، وهذه غلطه. سما اما يقولوا باللي كاين problème، سما هاد les messages اللي وصلوكم راهم غالطين. Mais le cas تاعنا حنا في البلاد هي spécial، d'accord، خاطر هاد القصة تاع يقفلوا لنا les comptes واللي يقفلوا لنا les comptes و les pages راه قبل هاد ال ban. OK، هاد ال message درتو للجماعة اللي راهم خايفين على les comptes تاعهم. ben راهم كيما راكم تشوفوا في هاد ال site راهم ديكلاراو باللي كاين ban. صح، الجماعة اللي عندهم les comptes les pages صغار ما فيهمش بزاف les suivis وكذا، ما يخافوش، les pages تاعهم بالك يوليوا، ما نوعدكمش. نعاود نقول باللي حنا رانا عندنا cas spécial، وهاد les problèmes تاع اللي يقفلوا في les pages déjà قبل هاد la ban، وان شاء الله فيها خير، و toujours سلمية سلمية، و toujours يرحلوا ما نحتاجوهمش كاع، يقعدوا. وتحية الجزائر والسلام عليكم.